on a le plaisir de partager le farha ma cuisine en kit. 10 سنين. Une expérience خلت الناس الكل satisfait بخدمتهم. Les cuisines équipées, les accessoires de cuisine, tous les éléments nécessaires pour installer une cuisine. حتى من l'électroménager. نلقاو les hôtes, les fours et les gaz plaques. أهم حاجة في les commandes sur mesure هي الوقت. Et bah cuisine en kit, تمشي pour commander اليوم غدوة كوجينتك تكون installée في دارك. Et avec 5 ans de garantie. Comment ça va, Madame Inès? Ça va, marhaba. Aïchek. Joyeux anniversaire tout d'abord. Aïchek, merci. On a juste pour fêter l'anniversaire, le 10e anniversaire de Cuisine en Kit. ونعرف اللي عندكم des nouveautés, donc حبيت نعرف شنو عندكم جديد. هاي نبداو. أي. هاي نتابعوا الفلاش. نتابعوا الفلاش، أوكي. دونك احنا توا في كوزين اون ال ايناس هكا ولا؟ وي كيما نراو دونك لو موديل نتاع الكوجينه هذه إلي اون ال. عندنا لهنا لو بوان دو، لهنا عندنا لا كويسون. ودونك لهنا عندنا لا سيري كولون هذيك علاش ليسباس هكا مفرهد. داكوغ، انت قلت لي قبيله يا دي ريغل يلزمكم تتبعوهم باش تعملوا اون كوزين جونغ ان تريانغل وي لو تريانغل ارغونوميك. بون هو راهو باش نبسطوها لو تريانغل ارغونوميك هذايا شنيا؟ مثلا فما مثلث احنا نخلقوه وقت اللي نعملوا لا كونسيبسيون دون كوزين. دونك نمشيو للريفريجيراتور اللي باش نجبدوا منه القضيه، نتعداو بها للبوان دو باش نغسلوا ونقشروا الكل، ومن بعد نمشيو للكويسون باش نطيبوا. فهمتك، احنا خاطر قبل لي كوزين اللي كنا نعملوهم من قبل كنا نتعبوا برشا باش نمشيو، يبدا لو ريفريجيراتور بعيد، تمشي تاخذ القضيه من الريفريجيراتور بعيد باش تمشي للفيسي باش تغسل الخضره نتاعك ومن بعد باش تطيب. دونك هذه ليدي وراء اون كوزين براتيك وفاسيل. هذيك علاش احنا نركزوا للكوجينه راهي ماهيش كان ديزاين ولا دي اكسسوار، هي راهي الكوزين من الكونسيبسيون نتاعها من الاول لازمها تكون فونكسيونيل. Et vous êtes obligé باش تعملوها هكا، معناتها vous avez des règles اللي لازمكم تتبعوهم، سي سا؟ باش هي تركب في دار الكليان والكليان يكون فرحان، معناها الانسان باش يستعمل الكوجينه نتاعو يكون فرحان بينا، يلزمنا نعملوا له حاجه فونكسيونيل وبراتيك، معناتها هذه الفكره. داكور، باهي عندكم انتم معروفين بالإكسسوار هكا ولا لي؟ احنا اون بروبوز ديفيرون تيب داكسسوار. داكور، كيما شنو؟ تنجم تورينا كيفاش اكسسوار؟ عندنا الاكسسوار هذايا اللي تحت ليبيي، داكور، هوني نشوفوا عندنا معناتها نجموا نحطوا فيه لي زيبونج كيف هكايا. عندنا القجر اللوطاني اللي يجي فيه les poubelles, à tri sélectif, les accessoires et les détergents. On a plusieurs modèles d'accessoires. مثلا on propose l'accessoire هذا اللي هو c'est un accessoire de coin. Design نتاعو يعجب برشا عباد. داكوغ، سي تري جولي سانسيرمون ويرتاح برشا عباد، علاش خاطر احنا قبل كيبدا عندنا هكا ان كوان نحطوا فيه كو سوسوا دي كاسرول ولا حكوكم تاع دي زيبيس، نتعذبوا كوا باش نمشيو ناخذوا اللي حاجه في الكوان هكا ولا خاطر لازمك تطبس واكسيدي للكوان هذاك. دونك سي اون سوليوشن بارفيت الحقيقه، معناتها جو تروف كو سي سوبر براتيك، سي كوليسان ويخرج معناتها اكسيسيبل حتى ليدك. Et c'est joli en plus, esthétiquement c'est joli. Donc là j'ai remarqué اللي انتم عاملين une partie façade في الكوزين هذه et une partie فيها دي نيش ديكوراتيف اللي نجموا نحطوا فيها كيما هكا اون بلانت ولا حكوك ولا حتى دي ليفر. احنا كنا نعملوا الدنيا كلها هكا معناتها المور هذايا كله اون لاميناج دي موبل كلهم دي فاساد، بصير فما كوم اون مونوتوني. الوغ كو لي نيش ديكوراتيف هذوما يعطيو اكثر معناتها ان جو، هي ما اسمها على جسمها نيش ديكوراتيف. كيما قلت اون بو ميت لا فيردور سا دون توجور في ا لا كويزين، نجمو نحطوا دي ليفر. Des livres pour les gens اللي ما يعرفوش يطيبوا كيف، c'est une très très bonne idée. Voilà, tu piques une recette وانت في الكوزينه قدامي الكتاب نحل الكتاب ديريكتومون et j'applique la recette اللي موجوده فيه. Je trouve que c'est une cuisine pratique et jolie. دونك هذه البارتي نتاع الكيتشينات. شفتوا مثلا الكيتشينات هذيا فيها 180 في 180. دونك عندنا ان ايفيي، عندنا البلاك دو كويسون، فور، اون ميم لا اوت. معناتها تنجم تكون كوجينه كامله، كوجينه كامله في اسباس صغير. فوالا تنجم تكون في دار خلاعه، في استوديو. داكوغ بارفي. وهوني شنو هذه؟ هذوما سي لي كيتشينات كون بروبوز العباد في الادارات في البيروات، مثلا اون اجونس، بيرو، كابيني دافوكات، طبيب. شنو اللي حاجتنا للبيرسونيل؟ حاجتنا بان ميكرووند يسخن فيه فطور وان بوان دو. لو نيسيسير كوا.
وهذه لا تخوازيام كيتشينات اللي نلقاو فيها. هي زيد راهو نقترحوها للي بروفيسيونيل والادارات. لهنا شنو اللي عندنا زايد البلاك هذيا وعندنا الميني بار هذا. دونك سي اون بلاك دو فو والميني بار ياخذ اسباس صغير على الاخر وكل شيء انكاستري ومزيان. Très bien. Donc نمشيو للبارتي نتاع لي زاكسيسوار اللي وريتهم لنا قبيله في كوزين ان ال. نجموا كل اكسسوار ناخذوه وحده من كوزين ان كيت، سي سا؟ وي. دونك لو كي تحكينا اكثر. دونك البارتي هذه اون اكسبوز فيها اون لارج غام d'accessoires كيما شفنا قبيله في الكوزين ايكيبي في كوجينه نحطوا ان اكسسوار 2 3 لكن هوني نحطوا لو ماكسيموم d'accessoires اللي عندنا وكل عبد شنو اللي يعجبو سولون البوزوان نتاعو. انا جو سوي سيغ اللي ليسباس هذا هو اكثر بقعه باش تعجبك في الشوروم افون على خاطر البارتي نتاع لي دريسينغ وما فما حتى طفله ما تحلمش دافوار اون شامبر دريسينغ. معناتها ريغارد هوني تو بو رونجي تي روب واكثر اكسسوار عجبني في الدريسينغ هذا سي لو ميروار. انا قبيله نرى فيك كيفاش شيخ علي. وي ان فيت تنجم تجي تحط المكياج نتاعك هوني تو تو ماكي ابخي تعاود ترجع الميروار وانت هوني باش تربح برشا. علاش سي فري سي تري براتيك اكزاكتومون وباش تربح برشا اسباس ان بلوس. ملي كنت تحبوا تكتشفوا لو ريست دو لور كوليكسيون عندهم شوروم في سكرة وبرجوزية.